يا احتلال ليلك زايل واحنا الحق وانتوا الباطل ولاجل الوطن بينا نقاتل ويلي بتسأل انتوا مين؟ احنا شعب فلسطين بهالارض مغروسين ان الارض وان الدار رغما عنك يا احتلال سنبقى صامدين بأرضنا مقاومين مدافعين عن هويتنا مدافعين عن وجودنا عن إرث آبائنا وأجدادنا هي هي يا فلسطين اخلقنا نعيش بحرية ما خلقنا تنعيش بذل لا أسران الحرية ولا أقصان الحرية ولا كل فلسطين الحرية نحن كأشجار الزيتون كلما أحرقتها أيها الاعتلال تزداد اخدرارا وينوعا وتزداد تغرسا في الأرض ها هو الفلسطيني.